يا جدعان هنلعب لعبه فيها دلافين. دلافين يعني ايه؟ دلافين يعني ناس حلو الفل. فاحنا عندنا مدرسه فيها مستر وفيها شويه دلافين، فاحنا الدلافين فاحنا عندنا لازم نلم الامتحان بتاعنا في اخر ربع ساعه. ليه؟ عشان هنطرشم. الله عندنا كويز مستر. هو ده المستر. مستر ابعد عنا، بص رجلك، ابعد عنا، عايز تاني ابعد. ايه يا جدعان انتوا بتصوتوا ليه كده؟ 5 دقايق. طب احل الامتحان ازاي؟ طب نحل بمجهودنا. طيب انت بتقول ايه؟ مش فاهم حاجه ولا دي اجابتها دي. طب احرك ازاي؟ ماشي. ايوه طب انا عايز اقلب الورق. حلو. لسه هو اللي فيها العلم. استنى اللي فيها العلم اللي تحت على اليمين. ايوه ده انا كنت اسطوري في الحاجات دي يا ابن اللعيبه. ايوه استنى انا دي شفتها فين؟ ايوه دي اللي تحت على اليمين برضه. ايوه يا ابن اللعيبه. استنى علي. ايوه ده انهي السؤال ده؟ عملتش حاجه يا استاذ والله. عملتش حاجه متقلقش. ايوه قول اخويا يا مسطره. انا جنب الاستاذ اهو. وريني كده العلامه الموسيقيه التانية على اليمين. نن. طب انا عملتها اصلا. الواد ده اكتشاف. استنى ويتش بقى ده. ايوه ده ويتش ده. لا ايوه تعملها ايه يالا؟ ايوه هي دي. استنى يا مسطا. انت بتتنطط عليا يالا انت عبيط. مستر والله ما عملتش حاجه والله العظيم. ده انهي ده يالا؟ خد هنا السؤال ده. الايه؟ مش هي حاجه اولها ال تبقى تحت على الشمال. ايه ال؟ ايوه هي دي تحت على الشمال. ستيكي باور. ايه ده؟ ازيك يا مستر؟ والله ما عملتش حاجه وعد الله. وريني كده انت بتقول ايه هنا؟ وريني يا ابن المتضايق. لا يا باور. استني. ان في بتاع اولها ان كانت ايه بقى يا ابن الورمه انت؟ ان فيفث. ايوه استنى هي دي ايه؟ تحت على الشمال. ايوه صح. الله ينور. كده عملنا دي. وات از ذا نيم اوف. ده موضوع كبير قوي ده. قارين كده. لا وات از ذا نيم تحت على اليمين. لا مؤاخذة يا مستر. معلش والله معلش يا مستر. حكى لا والله العظيم ما عملت حاجه. جبار. معلش انا بحل مجهود يا عم. انت عبيط ولا ايه؟ هنغلط يا بقى ايه تاني؟ بقى الضفدع. ايوه الضفدع هناك اهو. ابن الكلب ده عنده ايه ده؟ طب ده انت وسع ايدك يالا. ماشي. دي كانت تحت على الشمال اللي هو فيها اثار العزعيله ولا بيري. الاثار دي فين؟ تحت على الشمال. اعطيه. طب بقول لك لو انا المستر. لا مش قصدي يا مستر يا عم. حافظ بالغلط. مؤاخذة. هو اللي بيغش انا مالي يا عم. استنى يا عم احنا بقالنا ايه نحله يا عم. استنى كده احنا حلينا كل حاجة بعد. استنى يا مستر والله. مش نورمالي جرين. ايوه انا عايز الضفدع. ايوه الضفدع اهو قدام شمال. الضفدع قدام شمال يا ابن اللعيبة. بقالنا ان ذيس فاونديشن. بقول لك ايه ما تصوصوش بقى يا مسطا. ايوه يمين فوق كده هنعلينا كله. الله ينور. ايه الوقت بيتكتك؟ لا خلصت. مسطا اقعد بقى مسطا. يا حبيبي مسطا والله خلاص والله. بقول لك ايه ما تبصليش يا جدع عيني. انت هتاكلني ولا ايه؟ انا خلصت يا مسطا. ايوه يا مسطا خلصت. الله اكبر عليك. ايه الحلاوه دي؟ لا هنعمل تاني. كفايه علينا كده يا جدعان. وبكده بعد ما ضربنا المستر وادينا له بالبشاوره في وشه نقدر نقول لكم سلام.